ትግራይ ተተካይ ትልቢር ሓላፊ ወይ ድማ ናይ ሜዲካል ሰርቪስ ሳክሰሰሪ ሎማዓንቲ ይስማዕ ኣለኒ ድሕሪት ኣውዚ ተረኺብና ዘለና ሎማዓንቲ ማሕበር ልምዓት እገላን ከባቢያን ከምዚ ገይሮም ኣውቂኦም ዝሰርሕዎ ናይ ኣዴታትን ህፃናትን محكمي ماخذ كنا مرقيو عاوزي ترحنا زلنا ስለዚህ ነቲ አባላት ማህበር እገላን ከባቢያን ከምኡውን ንህዝቢ ነባሪ ዕድ ጀጋኑን ከባቢያን እንኳን ደስ በለኩም እንኳን ደስ በለና ከብሊደል ቢሮ ጥዕና ብትዝሓለፉ ከምቲ ዝፍለጥ ጥዕና ቢሮ ወይ ከዓ ናይ ስርዓት ጥዕናና ቅድሚ ኩናት ትዝነበሮ ብርኪ أفتح زحشة زبالة بتنازعي ولا قانا يتنتعنا تكلات بزحي وحدي نبر بتنزل نبرات عنا تكلات جن بتنازعي زحشة قل قالوا تزهبالو كم كل الوان زحشة بولس تمكروز عمرانو كل اللي ينيرو عديت هات قل قالوا تعمل لازكي تورا على زيزر خباتو بتنتعنا تكلات الأول زحشة نايم الحديد كرر زنبرلو وقت نيرو زحشة قل قالوا تقولوا وهاب نيرو أنصار أوصل زخنا قل قالوا تمام زلت حنا عنوات سفيحيون عخط من قار غابار مرداء يخون تعنات كلاتنا زلت حن ودمت كفيديو أمبولانساتنا هم تتفلتوا قليل تسريعا قليل عليا كل تقم وقتاش سرعة تطعم سرعتنا يتطعنانا ليش تلي كاوت تمكرنا توريدو هذا ليش ولا له هنا تاتي قادم من عليه يقولون برا تزحل فيها كل الثلاث عامات قليل زي هونو تعرتات ناتجورو مزيم يوم ناي أمبولانس بتلاقي ناي أمبولانس عبي نفس الأمور إنهم لسه بالنسبة لأمبولانس جيرات إنهم بالنسبة لركض أكلات بالمسرح درجة خباب بتدميتي زمان أمبولانس بدرجة كلن نقول لنا ورنا معرفة تقرأي ونحاوسنا ناي معرفة تقرأي تغميت له أم كربا عوان في التحويلات تسويت نجيب أمبولانسات بيروت عندنا ون أسايمنت وسيدو زكفة فللو ناي مايت مليون زقمة حكمنا ناوتون عبيت حكمنا ناوتي عنا طابعات زمت راحتي أهدوتات هوسبيتالات عنا كيلاتات أول ذهبنا له أبنيش سلّي ونفت سجنا ولا كنا بتني زنورنا يعني ما لسه سجنا ونسوسهم عنا تكلاتهم سجنا سصرح له صراحة ون قال لي هوني تعبت السمنة ونفتنا CBHI ويكعنا يتمنى أنت عنا حقوق فمقبل استجمروا جمارو تاتنيرو علو حزون ما يهون بر حزون بركت زولو سجمات النيون عمل بركت زولو سجمات النيون عم تفلتو تنام بلاس بيه ورد وخيدني قالوا تقولي هي بعد زلوا درجة مسحت درجة تسعة برسنت قالوا تجي بعد زلوا حصرت نداد مغنيات بجت نداد مغنيات مالك تنزل يوم نمدحنت حصرتون عبي حصرت لنا كم كلن مالت كلنا احنا نفضل بتالي نمدحت لنا عبي محنو زغل لنا هنا تعتلو تصب بنتا حكم ياتي قد مدحنيت ندغز بحال له هنا تعتلو سلازي بلنا حصرتون سلازلو تدنا تكلاتنا مالت እዞም ዘገማት እዚኦም ያህሉ ነበር ኣብነታው ዝኾኑ ስራሕ ዝሰርሑት መንግስቲ ዘይሸፍኖ ኣብነታው ስራሕ ዝሰርሑ ማሕበር እገላን በከባቢያን ድማ ከምዚ ገይሮም ጥዕና ኣዴታት ዝግልገላሉ እውን የመርቁን ነዚ እውን በቂዕና ኢና ማለት እዩ ስለዚ እዙይ ብጣዕሚ ዓብዪ ዓወት እዩ ነቲ ማሕበር ካልኦት ወረዳታት እውን ተመክሮ ክኸውን ዝግብኦ ስራሕቲ ተሰሪሑ ዘሎ ከም ቢሮ ጥዕና እውን እቲ ናሃትና ኣሳይመንት ክንዋፆ ዝግበአና እውን ንቐፃሊ كنوازع تثبيتي إحنا حجزنا ومتينا توصلوا حجزنا متينا نفتي وردا قال يا أخونا بتنقلت ورداتها حزونا وزيف تناي حكمنا نوتي أمام من الأول توصلوا مسرحتي استرسل له يخون بر حزون عبيت فتات إني هو كان آخر ملازم وتتعنا تقال كم تزرعهم هو ملاز تحضر يزلوا كم تعنتو زقول توزن برا مناتو أما خل ميدا يزلوا زيك حتى خلله أب حد كالوت تعنات كلا تايقط منا مدحنيت مسرا حكمنا ناوت مسرا تنكر زغونا حلوة كبروا له تسويت كبروا زي مالت مغنات زغلوا زي تسرح من حرز السرق من كالوت حرقات الزباط حقوينه كسارة وسلا زغنا نت محبرون نت هزوون مالت كاليت ناي سبتك تانك سوا هللو أنتو صغروا زور تدات اتناي مكاتلي ناي بحافات بونلو صغروا زنوري أمبولانس تزمتعنا له نفس الصور مكان نمنصب تعمل تقام يا وتهزي يصرحوا مالت تقام هم تزرعهم مالت እተን ኣምቡላንሳት እውን ነዋሳን ነዳጅውን ተጠው ንኸይብላው ተህዝውን ከዋጽ ማሕበረውን ኣሳይመንት ክትዋጹ ምክንያቱ እተን ኣምቡላንስ እናሃለዋ ሳና ኣምቡላንስ ግልጋሎት ከብል ስለዘይግበው ንሕና ከቢሮ ጥዕና ድማ እቲ
ክንወስዶ ዝግበአና ዕዮ ገዛ ያው ሕዚ ዝካል ንምእታው ዘይኮነስ ዕዮ ገዛ ክወስድ ኣብዙይ ተረኺበ ዘለኹ ደጊሜ እንኳዕ ደስ በለኩም እንኳዕ ደስ በለና ይብል ኣለኹ